تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا كربا إلا نفسته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة وهي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين، يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا ذا القوة المتين ويا راحم المساكين يا أرحم الراحمين. ارحم أمة حبيبي وتجاوز عن أمة حبيبي واغفر لأمة حبيبي يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا فاغفر لنا ذنوبنا وتوفنا مع الأبرار يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أجرنا من النار. اللهم إنا نعوذ من سخطك والنار وما قرب إليها من قول وعمل، ونسألك رضاك والجنة وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين، واجعلنا من عبادك المخلصين، واجعلنا من عبادك المتقين يا حي يا قيوم. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم إننا ضعفاء فقو في رضاك ضعفنا وقل إلى الخير منا واسقنا. اللهم إننا ضعفاء فقو في رضاك ضعفنا وقل إلى الخير منا واسقنا. اللهم إن قلوبنا ونواسينا وجوارحنا بيدك لم تملكنا منها شيئا، وإذا فعلت ذلك بنا فقل أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل، واهدنا إلى سواء السبيل، واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم باعد بيننا وبين خطايانا كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم نقنا من الخطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس. اللهم انا نسالك خير الخيرات وتقبل المنكرات والمساكين، وان تغفر لنا وترحمنا، واذا اردت فتنه في قوم فتوفنا غير مفتونين، واذا اردت فتنه في قوم فتوفنا غير مفتونين. اللهم انا نسالك حبك وحب من يحبك وحب عمل يحبك يا رب العالمين. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما اعطيت وقنا شر ما قضيت، فانك تقضي ولا يقضى عليك ولا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تبارك ربنا وتعالى. نستغفرك ونتوب اليك. رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم انك انت العزيز الاكرم. رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم انك انت العزيز الاكرم. ربنا آتنا في نفوسنا تقواها
أنت وليها ومولاها. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وتوفنا مع الأبرار. ربنا أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم استرنا بسترك الجميل الذي يتبع نفسك فلا علم لك يا أرحم الراحمين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ربنا اغفر لنا ولإخواننا